قالتني بحثي لي في التيك توك، روحي في التيك توك بحثي لي message tricot capture d'écran نشوفها ونرجع لك في ال privé. عندي les robes بزاف اختي، عندي كسور بزاف، مانيش حاسه، مانيش عارفه وين راكي تهضري عليه. شوفوا البنات la pâte sablée هكا. Je peux me donner une pâte. Non là ça y est, tu jouerais qu'avec la pâte. Mais pas comme toi. شفتوا البنات هاك. Waouh, c'est trop beau. شوف ها. Moi, je peux faire une. لا واش تابع. شو البنات هكا وندير الشيكولا وندير حبه تاع جوزه الفوق. شفتوا شغل جاي كيما المعمول سوا ب la pâte تاع الصابلي، هو ب la pâte تاع الصابلي. وكنديرو معاكم، راكم نديرو. شوف هكا نشوف نزيد فيها هادو كويرات هكا هكا. ما قويش، درت غير 20 حبه هكا ولا. قلت لك اللي يهضر خليه يهضر، ينقصوا عليك حبيبه. الناس تعرف الناس كاين ربي. واه حبيبتي ربي يخليكم، انا ربي يخلي لي والله عندي واحد la team سكر سكر، راهم يقولوا لي انا والله اقسم لك بالله راهم يزيدوا يورونا باللي صح انت راهم يظلموا فيك الناس. بعدا تهضر وحده نقولوا معليش حوجي كاملين ينوضوا في نفس الوقت واحد حوجي هذا الانسان. في ناس كاع ما تعرفيهم jamais تجبدي سماواتهم ولا حاجة تسيبيهم ياكلوا فيك، ما تعرفيهم لا لاقاك بهم لا مكتوب لا زهر لا دنيا لا والو، تسيبيهم الناس jamais عشراتك و jamais شافتك و jamais كلات معاك ملح وتسيبيهم يهضروا فيك. روحي هنا هذا هنا دخلي عليه في العقل، هذا الانسان يكرهك بدون سبب. الغيرة والحس تاع البنادم، الناس الدنيا راهي موت موت، الناس دير في الخير والناس صايمه على لا صايمه على لا على لا على كيما يقول لك الواسون. وشي ناس الله يحفظ ما يعرفوا لا رمضان لا عرفوا والو. اختي الله يبعد علينا ولاد الحرام، والله يجعلني غابه والناس فيا حطابه. هذه اللي نقولها انا. ما حاجة واحدة اخرى انا كاع ما نريبونديش عليهم. قلبك ابيض شكرا. انا كاع ما نريبونديش عليهم، انا كاع ما نريبوند. هما هذاك هو le but تاعهم، يحوسوا شي يديروا، يدخلوا عندي ب les faux comptes في les lives تاعي ويقعدوا يكتبوا في les commentaires. انا متحلبه لهادو الصوالح. انا مانيش بنت البارحة في مواقع التواصل، انا راه عندي 7 سنين، 7 سنين انايا، 7 سنين وانايا في اللايفات وفي كاع ما نريبونديش عليهم، كاع ما نديرلهمش كاع خاطره. طنش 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 وعيش حياتك. الدنيا هذه ما راح تخلص حتى عند واحد. اللي هدر فيك ما بدخلك للجنة ما دخلك للنار، فهمتي يا حبيبتي؟